شوف فيا مزيان، 18 عام وانت معيشني في الجحيم. 18 عام كل الفجر كنتي كتدخل كتضحك كتقول جاكم ابليس، كل دخله كنتي كتاخذ الروح ديال شي واحد فينا، ريحتك باقي كنسمها. انا عمري ما عذبت شي حد في الحبس ولا خارج الحبس. ابنادم راك غلط، ما بغيتيش تفهم، راك غلط. قلت لك ما غلطش، ما عمري نغلط، ما عمري نقدر ننسى ابليس، وابليس هو راجلك. الغضب عمي الكلب يقدر يعرف. هذا اللي قالها عمره ما دوز 18 عام ديال الظلام.